حاليا مخلص من الوراثة 70%، وال 30 اللي بقت باذن الله بهاي الخمس محاضرات الى ست محاضرات انت مخلص علم الوراثة بالكامل. اريدك تتاكد انه الله تعالى يخلق اصعب المعارك لاقوى جنوده. الله عز وجل دخلك باصعب المعارك لان يعرف بيك انت من اقوى جنوده. فبقى الموضوع يمك، اذا قاتلت وكنت يعني قد هاي الثقة فانت راح تنول المعدل العالي. لا والله بقيت ضعيف ومالي واهز اقرا وخلي ما اصور، عفوا خلي هذا ما اصور، خلي ما اقرا، خلي ما اكتب، خلي ما الم تراكماتي، خلي ما ابدي مراجعه، الموضوع يبقى يمك. واضح؟ انا باذن الله تعالى والله وياكم من هاي اللحظة لحد لحظة الامتحان الوزاري، ومحضر لكم محاضرات مراجعه مركزه الا تدمير ونهاية العالم. فايش اريد منك؟ اريد يعني اذا انت تريد تجازيني تجازي تعبي، جيب لي درجات عالية وشد لي حيلك بالمحاضرات، وان شاء الله يا ربي يرزقكم المعدلات العالية. طبعا اليوم طريقه جديدة حتى اشرح لك بها، طبعا بحياتي كلها ما شرح بهاي الطريقة، واضح؟ لكن ارتئيت انه استعمل لكم هاي الطريقة، تمام؟ فهسه نبدا بالمحاضره. اذا ملزمتي ما عندك، ملزمتي الجزء الثاني اللي هي هاي، اذا هاي الملزمه ما عندك، تمام، تستعمل اي ملزمة ثانية فماكو اي مشكلة، لكن الافضل هاي الملزمه حتى يكون شرحنا عليها، تمام. طلع لي بالملزمه صفحة 41، طلع لي بالملزمه صفحة عفوا.